هي عندنا نفس اللي حصل معنا قبل شوي. هذا عم بيعمل response ل series of impulses. في الحقيقة ال system لو انه مبني مضبوط رح يبين معي ال decay وال decay هون وال decay اللي هون، وهذا هو ال representation الصحيح لل system اللي هو عندي هي step function وهي اللي موجود هون، وفي delay عماله بصير delay بال system، في زي كانه zero order hold delay بال system الموجود هون. خلينا اعمل zoom على هاي. delay واحد مش هيك بس؟ sample time انت ما غيرت. ما غيرنا ال sample time، مضبوط صح. صح. هذا ما باخذ شيء. هي واضح ال system اللي فوق عم بوصل تقريبا ل 15، وهي ال system الصحيح ال response تبعه عم بعطيني القيمة الصحيحة بين at sampling time، بين ال sampling time عم بعطيني zero order.